اسمي زهروانية. أهلاً بكم من جديد. أنا الجنية زهروانية. في الحلقة السابقة تحدثنا عن عالم الغيب واستكشفنا مفهوم الموت، واتضح لنا أن الموت لم يكن مجرد نهاية للحياة، بل هو أداة إلهية لضبط النفس وكبح جماحها في سعيها الدؤوب نحو الكمال، ذلك السعي الذي قد يقودها إلى صراع من أجل العرش الإلهي. وشاهدنا كيف تجلى هذا الموت على العالم القديم وسيطر عليه تماماً بعدما سحب الله الكلمة منه، فغاب كل شيء فيه وبات يعرف باسم عالم الغيب. أزال الله العالم القديم فمات كل ما فيه وطويت صفحة الفوضى إلى الأبد. حقق الله مشيئته وبقي وحيداً في عتمة دامسة. لا يعلم أحد كم بقي الله في تلك الوحشة قبل أن يستأنف إبداعه ويخلق من جديد نظاماً جديداً. عالم الشهادة هو منصة النظام الجديد الذي خلقه الله ليكون مكاناً وموقعاً لبدء عملية الخلق من جديد. في عالم الشهادة تم إحياء الكيانات التي كانت متواجدة في عالم النور، وهي كيانات تمثل القوى الإلهية الأولى التي شكلت أساس النظام الكوني. خلقها الله من جديد لتكون ملائكة تدير مؤسسات وهياكل النظام. عالم الشهادة هو نصف العالم القديم، وهو يمثل بعداً آخر خاص بالله تعالى وحده. لا توجد معلومات محددة عن تركيبته، ولكن يمكن استنتاج بعض خصائصه من النصوص الدينية. في هذا العالم الفسيح الذي بناه الله على الماء، شيد 3 هياكل رئيسية تمثل عماد النظام الإلهي بأكمله هم: أولاً العرش، وهو مركز الإدارة الرئيسي حيث يجلس الله تعالى ويدبر الأمور ويتخذ القرارات الكونية. ثانياً القلم، الذي يرمز إلى علم الله حيث تدون فيه المصائر والأقدار والأحداث. ثالثاً اللوح المحفوظ، وهو حيث تدون جميع الأمور والأحداث بشكل محفوظ ويعتبر مرجعاً لكل شيء في الكون. هذا النظام الجديد يمثل بداية جديدة للحياة والخلق، حيث يبدأ الله تعالى عملية الإبداع والتطوير من جديد بما يتلائم مع مشيئته وخطته الإلهية. عالم الشهادة هو منصة عظيمة تقام فوق الماء، جعله الله تعالى في أعلى عليين فوق عالم الغيب، ويدير الله تعالى منه كل شيء. قال تعالى: وكان عرشه على الماء. على هذه المنصة يبرز العرش كبناء عظيم يكاد حجمه يغطي المنصة كلها، ويعد العرش أعظم صرح خلقه الله، فهو عظيم الحجم، عظيم الجلال، عظيم القدر. لا يعرف أحد حجمه إلا الله تعالى وملائكته المقربون. في هذه الحلقة سيقدم لنا لخبار وصفاً عميقاً عن العرش الإلهي لم نرى له مثيلاً. في البداية قمنا بدراسة رمزية ودلالة العرش لفهم دوره في الحضارات القديمة والحديثة. درسنا مختلف أشكال العروش، وبحثنا أيضاً في معاني ودلالات كل عرش، من عرش بلقيس وعرش النبي سليمان الذي يرمز للقوة، إلى عرش الملكة إليزابيث الثانية الذي يرمز إلى الاستقرار والوحدة في بريطانيا، وصولاً إلى عرش إبليس الذي يرمز إلى الشر والفساد. عرش الله الذي يصفه لنا لخبار اليوم يشبه هذه العروش في بعض المعاني، إلا أنه يختلف عنهم بشكل جوهري في المبدأ والوظيفة. فما هو العرش عند الله؟ العرش هو المقر المركزي لجميع الإدارات والمؤسسات في النظام الإلهي كله، ففيه يجلس الله تعالى، يصدر الأوامر، يدبر شؤون الكون ويتخذ القرارات الحاسمة. وإلى جانبه يجلس ذو الرفعة والدرجة العليا من الملائكة المقربين الذين سبقوا الجميع في رحلة الكمال، وكان لأمير عالم الظلام مقعد هناك بينهم قبل أن يعصي الله ويطرد من رحمته.
عندما سحب الله الكلمة من الوجود الفوضوي تهاوى كل شيء وصار عالماً غيباً لا يدرك. انسحب الماء أساس الحياة مع الكلمة تاركاً وراءه عالماً منهاراً منكمشاً يشبه شكله القمع المقلوب. ارتفع الماء حاملاً معه بذور الحياة تاركاً العوالم الثمانية محبوسة في قاع القمع عاجزة عن الحركة خالية من أي أثر للحياة. وهكذا وضع الله عرشه في علياء عالم الشهادة فوق الماء، وبات العرش يعلو كل شيء كما تشير الصورة. يقول الله تعالى في القرآن عن العرش: ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. توضح الصورة معنى الآية القرآنية التي تشير إلى رفعة العرش فوق العوالم الثمانية. تختلف هذه الرؤية عن تفسير الشيوخ الذين يظنون أن الثمانية هم ملائكة يحملون العرش على أكتافهم دون أن ينزلوه. يعد هذا التفسير تقصيراً في حق صفات الله الكاملة، كونه ينم عن ظلم لا يليق بجلاله، فالله لا يتصرف هكذا، والملائكة المقربون منه يتمتعون بمكانة عظيمة بدليل مكانة جبريل الرفيعة كرسول إلى البشرية، فما بالك بمكانة من يجلسون إلى جانبه ويقومون بمهام أكبر. ويعد مقام عزازيل الذي كان عليه عند العرش دليلاً أكبر على مكانة الملائكة المقربين. قال تعالى: الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. تشير الآية إلى أن الله تعالى خلق العرش قبل خلق الكون، أي السماوات والأرض، وهذا يعني أنه لم يستوي على العرش حتى انتهى تماماً من خلق الكون. يدل ذلك على صحة قولنا بأن العرش موجود في مكان آخر بعيداً عن الكون، وأن العرش بالنسبة للكون هو مركز الإدارة ومصدر النظام. الله في حالة خلق مستمرة لا تنتهي، يختار المكان ثم يخلق كونه الجديد بيده، وعندما ينتهي يضع كرسيه هناك للمراقبة عن قرب، والكرسي ليس العرش كما تشير الصورة. قال تعالى: وسع كرسيه السماوات والأرض. وحتى يفعل الله النظام في الكون الجديد يعود إلى مقره حيث العرش والإدارة، فيستوي على العرش. ومعنى يستوي على العرش أي أنه يجلس ويعطي إشارة لبدء عملية التشغيل وتنشيط النظام في الكون الجديد. في الختام، العرش هو المصدر الحقيقي لتدفق النظام، فهو بمثابة الحاسوب المركزي الذي يدير جميع مكونات النظام. ويرى النبي الأخبار أن عالم الشهادة هو بمثابة مطبخ النظام، حيث يضع الله فيه الخطط والبرامج التي تحكم الكون، ومن خلال هذا العالم يشرف الله على كل شيء ويصدر الأوامر والتعليمات، ويقوم بإجراء التعديلات والتحسينات على النظام. لا زال هناك المزيد من الأسرار حول عالم الشهادة سنكشفها في الحلقة القادمة، وسيكون القلم أقدم مؤسسة عند الله هو موضوعنا، فتابعونا.